Let's be real, let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest. Let's just be real. المهم الدراري، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم هذا الفيديو هذا ما يكون story time، يكون reaction على الاسطورة ديالنا عسيله اللي داير boom دابا، كلشي يدوي عليه. السيد دخل في موضوع في ديك في غينيس وآلي وقت 2002 دخل لك، فهمتيني؟ ما كيتحلحلش، صنديد حيوان، فهمتيني؟ فاش ما جيتي معاه راك تما. شو دابا في الفيديو هذا نديرو reaction عليه. عسيلة هو بطل ديال هاد الفيديو هذا. عسيلة طاح في راجل باه هاد العشية، ولكن واخا هكاك غيبقى حي يرزق. الجلد عندهم الكواتش غيرجع ليه بالليل دغلي. شنو التغطية لا تسنى. صباح جديد، تعربيطة جديدة العسيلة، حوارات الصباح. جاك الزبرة المخيبرة. اخي عسيلة، انا لا اريد مشاكل، اريد فقط عبور طريق. عسيلة، لا لا الحمار، سنحلها بالحل. المهم فيها اش نقول لك، علاش عسيلة هو ملك الغابة؟ كيتضارب، عنده اعداء، كيخبز السبع، لا كيقصي اللحم، لا لا راه هو لاحم، معلومة غلطة هذيك. كيقصي اللحم، كيعرف يعوم، عنده مع البشر، مبلي، اللي جا في طريقه ما نليفش. لا لا لا. راه شي درهم ما عنديش، راه شي درهم ما عنديش، ولا قلبتك القيس الوجه تضرب لي على الوجه وانا يا ربي. تبعو فين هرب ما عرف والفيل ما فهمت لعبه، تيقول كريك زيمان خونا في شكل. سنشوف. غتكونوا شفتوا الصورة ديال هذا الحيوان. سنشوف هاد الفيديو هذا. تكونوا شفتوا الصورة ديال هذا الحيوان كدور في السوشيال ميديا هاد الايامات، داير ترند. سبباش؟ والله ما عرفنا السبب. خونا ناضي هذا اللي شي تقلد ما عرف كيدير بهذا الصوت هذا، والله حتى ناضي بجد. المغاربة ملاهين مع ولفنا نحتفلوا في اكتوبر، ملاهين على ما ان شاء الله نحتفلوا بشي حاجة اخرى ونمشيو نركزوا على خاطرنا. المهم هذا الحيوان سميتو غرير العسل، كتسمع ديك غرير تجيك زويون، غرير العسل عسيله، داكشي علاش قالوا لي عسيله. علاش سماو هاد السمية؟ حيت تيقتات généralement يقتاتو، مية ما تسدس ما سمعت يقتات ديك السلسلة الغذائية. ها الجام كياكل العسل ديال النحل، كيمشي عند النحلة تيقصدها بشو. يا بلان عرفتي اش كيدير سميتو تخيل ديك الخلية بعدا تي خشي راسو فيها تيضرب بالعسل، ما على بالو واش تقرصو، حتى ما يمكنش. عرفتي راه بزاف والله حتى ما يمكنش. وكاب كلشي اللي تياكل على خاطرو ما تتسوقش، ولكن فاش جينا نشوفو لقيناه كياكل كلشي الا العسل. اي حاجة تتحرك عندها اربعة رجلين مشى، اي حاجة بانت لي تيقصدها تيضارب وكام جوج الفوق، لما كانوا الجوج ما تيضاربش. ها هو النموره محامي وما راسو تيهنجر فيهم بوحدو، والترى هاد الملعي ما يخبط فيه، ما صور منه لا حق لا باطل. كنسكل تيخبط فيه تيقرفد فيه والو، خوك عاصبه. شوف راه العقل ديالك ما تيتقبلش هاد ال fight هادي، فهمتي؟ خونا مشيتي، خونا مدخل ال cheat، فهمتي؟ تخيل ملي كتكون بادي في شي game جديد كتكون مشيتي، هذا مشيتي. لا وحبس هنا مشى قصد الفيل، وترى الفيل يتمزق حداه، قلت لك غرير يتفرجت. عسيله شنو داير؟ والله الا محيح في الغابة. شوف سبحان الله هاد غرير العسل، ترى الشجاعة اللي فيه راه ما كايناش عند الزعماء ديال الدول العربية. شوف ماشي اسد وماشي جوج، يعني زمرة ديال الاسود، زمرة ملكية، وهاد الجوج ديال غرير العسل قدروا انهم يتفوقوا عليهم. طلع في tendance في طرولات هاد الايام، دخل موسوعة غينيز كاجرأ مخلوق على وجه الارض. اليوم غنعرفوا القصة كيفاش خدا هاد اللقب، وغنعرفوا كاع les détails على هاد الحيوان. اولا سميتو الحقيقية هي الغرير العسلي او ال honey badger. من سميتو غادي تفهم باللي العسل خونا كيمشي يقصد الخلية. هاد الفرخ هاد العصفور كيدبر ليه على البريكولات الملاح، ها هو جا عنده كيضحك معاه كيورف. Ooh. Gone. Damn. Go. شوف هذا اكثر الفيديوهات كيتعاود. Golden light on morning. أوه، ما يمكنش. شوف. Honey badger. I see you حتى شوف ما متيطلع. wandering free. كنتخيل داك الشوك واش ما Wild يدخلش العين. little شوف. honey, oh honey badger, strong and small. شوف شوف كيدير، شوف كيدير، شوف. Fear no one. وراك مشينا فيها يا والدي، مشينا فيها، مشينا فيها، مشينا فيها هذيك. جيش مسلح بحجم القط، لا يعرف الخوف، يتحدى أنياب الأسود والضباع، ويتلذذ بالكوبرا وسمها، ويجعل من التمساح وجبة غداء، ويتحلى بالعقارب الفتاكة. قال لك هاد العقارب هذا والله تيبقاو، فهمتي، شي والو مشي يديو منه لا حق لا باطل. وخلايا النحل والنيص. غرير العسل، الجندي الذي لا يموت، أشجع مخلوق على وجه الأرض، يبحث عن الألم كما يبحث غيره عن الطعام، ينقب عنه ويلاحقه إلى الجحور وتحت الأرض، يواجه الكوبرا فلا يتراجع، يعضها حتى الموت، يسقط مغمى عليه من السم الذي يقتل فيلا، ولكن بعد دقائق ينهض من جديد، يستعيد وعيه ويبدأ بالتهام فريسته وكأن شيئا لم يكن. جلده السميك مرن كالدروع، مخالبه لا تتوقف عن النمو، لا تخترقه أنياب ولا مخالب، بل يستطيع الدوران داخل جسده ليعض من يمسك به من الخلف. الأسود والنمور تتجنب الصدام معه، والضباع في الغابه ترى مطاطي خوتي، على قبل هاد اللقطه خاص عسيله يسموه هو ملك الغابه. ترى مطاطي خونا حتى شو كيجبدوا فيه والو، ما بغاش هو يجبد. كلفك هاد الشيطان هذا. شوف السبوع اش دايرين معاه، راه ما يمكنش حتى والو، غيزري مشى غيرهم هنا. سير خوتي، على قبل هاد اللقطه خاص عسيله يسموه هو ملك الغابه. ياخ. طوموبيل مسكين. الصباح دزت لقيتو ميت، شي واحد ما حيدو. مرحوم عزيز عليا الحيوان. هو داك الضربان ضرب. مشينا فيها يا والدي. ويلي، هذا ما غيدورش، عندك يقرفدني. فاش كان هذا بنادم هذا crazy man. بت امك، لا انت ولا. الحمد لله اكتسبت واحد القوه اللي هي قوه خطيره. والمسامحة، اسمح لي. وراك. قال لك عرفتي تيفرز واحد الريحه وخادة وخنسم ديال صاحب، او ما يمكنش. ها شوف. En grillage, mais elle s'est vite révélée inefficace. Stoffel a vite trouvé le moyen d'ouvrir la porte qui avait deux verrous. ما تيتفكش ليه زيني، ما تيتفك. شوف شوف. Il tenait la porte et disait: «Femme, je garde celui-là ouvert, va ouvrir le deuxième.» تو دايرين لها بالسلك. Elle montait, tirait le deuxième loquet, ما يمكنش. lui ouvrait la porte en grand, attendait qu'elle Et c'est sur en grillage, mais elle s'est vite révélée ما inefficace. يمكنش هاد العسيله. هاد السيد هذا ضرب برجلو هاد غرير العسل، لكن غرير العسل واحد العصبه وما تيتفاكش. وسير سول النمر علاش ما كيبغيش يدابز مع غرير العسل. غرير العسل تيتعتبر من المعكسين الكبار وما كيتفاكش وما عندوش علاش. راه ما كنضحكش، راه ما فياش البارة، والطوبيس راه نقصد فيه شي واحد. واش داك العبد ما ولد خويا؟ والراجل جاي كيتنفس غير البرغوث من ايطاليا وانت قاعد. كنت في هذا المسخوط المخازن اللي كون قبلوها السنه غادي التمرين.